أزول أزول ومرحبا يسون يا سيمانون أركو la cuisine السكوغيا دغرون les recettes أربع les recettes اش كيفت donc les recettes بوستاكي la macédoine لي غاسيوت الحجر داخي اش كي تفكيسيوت الفنا الله الله البوراك ودهدر غير في la farce ناس ذيني زادن اسكسوس الحشاوش تشرب les vitamines اكد la vinaigrette اكد دغني سوجد غاون ديوت la vinaigrette في ساعة رفقهم les salades نون ذي رمضانك. احلى سلام لاحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم، رمضانكم مبارك. اليوم كولا جاتكم باربع وصفات هايلين، كل وحده تقول الاخرى واخرين جوزانا. donc الوصفات تاع اليوم جبت لكم macédoine فاخره donc بمكون سحري. donc قلت لكم درت لها واحد المكون مد لها واحد البنه هايلة، وزدت لكم كسكس بالاعشاب. ماشي كل يوم مراقي كل يوم اللحم، donc بدلت شوية رحت الكسكس تشهينا الكسكس. وزدت اليوم بوراك بواحد كيفاش يقولوا la farce، ولا كيفاش يقولوا la farce بالعربية، الحشو واحد بنين ما شاء الله. donc وزدت لكم la vinaigrette اللي ترافق les salades تاعكم ولا السلطات تاعكم. باقي ثلاث صيغة سوجدا ال deuxième plat ينون على ال plat principal ينون كوني سكسو اساكيا ال plat باساكي قناس نكوني ذاكيا ذي الجهة ياكينا نقراس تيزميث تيزميث voilà لون قادي سيقان تيزميث لون قادي سيقان تم قفلت الحشاوش كل يوم امشي ذا سيقا كل يوم داني اشو سيترا الحشاوش. وكي ثورا هذا الحشاوش يتشقع ثمغارتي وكنا هني تسوجدا خمتني دوك تكساس نوكا فيري ونيا اسني غامي ذلك ربي هذه سير زفا ربي ذي العمرين ان شاء الله. تاون تسنديغ وندميا غاش الحشاوشة سالا إثم قفلتينو الساقيا ذاكيا ساغ تيفيدست ساغ تغديوت ساغ تيفصلت يوث كان يسالني puisque تشور ترنست ذاكيا ترنست يتشورا يدفكا يطاس donc تشورا ترنست ترنست لها مليح الصحة هي قد profiter ما ترنست لها مليح la tension donc profiter ترنست maximum surtout صحاب قاعد يسان la tension. ذاكي فغير كان هذا ونتسندير بلي كثير فصلتني وتشقشار ثالا لو قاعد تشقشار تسدون او نديني غير récupérer تيد بعد الزوتت دقيقة كان اتشارم ترنس خاطر تفروروخ ذين ذين. اليوم كما راكم تشوفوا الطبق الرئيسي تاعنا تاع اليوم donc كسكس بالحشاوش. في هذا الكسكس حنايا نسموه ثيزميت بالعربية، والله مع اسمه له مسفوف الحشاوش ولا بالاعشاب، والله ما على بالي. اللي عنده معلومة يكتبها لي في التعاليق. donc هنايا عندنا ثرنست، حنا نقولها بالقبيليه وبالعربيه باش هكذا تتعلموا. donc درت فيه ثرنست واللي هو الكراث، قلت لكم درت فيه ثرنست اللي هي الكراث، وزدت فيه السلق اللي هو ثيفيدست، وزدت فيه القرنينه اللي هي نثغديوث donc والبصل اللي هو ثيفصلت ولا يفصي كيف كيف يتشابهوا. donc نقطعهم كاع رقيق، نبداو بس بالكراث اللي هو ثرنس، ومن بعد نزيدو الحشاوش الاخرين خاطرش يطيبوا بالخف. donc نديرهم في كسكاس ومن بعد نحطهم باش يفور هذاك الحشاوش وباش يطيب، وما نديرلهمش الملح حتى يدخلهم الطياب. اما كتويم زعما كل حشاوش ني ضرقه زولا غتسي ثرنستني، ومن بعد راني الحشاوش ني وريخ ذي فور، ومن بعد دينا ميك بوان نفس تيبوين استلم الميح وتجم اذيب اذ تجم ما يبو ميح مثل كامسي تزميتني غتتجم اتفور وتبدي الغرضي تدو غايمة لا ما سيدوانني ذاكي طفغ الكاس نروز سبارت كوا ناكل ميح ميك بوا ميح هذا راه او ميم طون الخضرة اتفور خماغ ثجيفات خماغ زروديا خماغ تخسيت خماغ بطاطات راه غاس شوية الملح امي بوان فورن بوان انجا غادي يسمي اطريبيان. هنايا حكمت كاس تاع الرز حطيته في الماء وزدت له شوية ملح، خليته حتى يطيب، وبعد حكمت الخضر تاعي، الجلبانه، الجزر والقرعه وبطاطا، حطيتها تفور. كي فارت، بعد كي فارت وطابت bien خليتها حتى تبرد، وبعد خلطت كلش مع بعض. وبعد زدت له شوية مايونيز والفرماج هو اللي مدلو البنه ما شاء الله. هذاك الفرماج والله مدلو واحد البنه، والله ما تنشبع هذيك la macédoine. donc جربوها بهذه الطريقة وما تكثروش la mayonnaise، خاطرش خير تزيدوا له من بعد ولا تتعجن لكم بلا mayonnaise. donc ما تديرولهاش بزاف، ديروا لها غير شوية. ومن بعد خلطوا مليح، وبعد ديروها في ال moule كيما تحبوا، اي forme la forme اللي تحبوها. انا درت في ال moule تاع العجيب هذاك، مدلي واحد الشكل ما شاء الله. ام كذا ودني اتخلطم كلش الرز ني هاك الخضراني من بعد مي بوين وكلي صمضيت très bien. ني غدا استرم فرماج، استرم la mayonnaise، اه نتخيضم très bien، وثلاثة la vinaigrette parce que تنيت اكس خسارة لكو الرز نا. ابرار تدي ال moule ني هم يقارن ال moule العجيب ناغ ال moule وني هو المهم استفكم la forme يشبحن. après تويم ال moule العجيب ني سكري داك شغل le vide دي ثيماس تنكيني وينا امراغ ثوك الشياضه décorer à ma façon. donc la décoration كل يوم هذه décorer ام كيفا ري غا الشياضه كذي في تمورت ازكزاو. après décorer طوماطيش ازمور تملايين اكود المايز اكود داني غاري غاس le thon. دعني كمية la vidéo تويم la vinaigrette تسوجد غامثينا يتنوزون امثينا كيني كل يوم يبغى اتي ساق خميس. donc كمية la vidéo ان شاء الله يا ربي اكون تعجب la vinaigrette تسوجد غي وسيكي. donc كما قلت لكم في ال moule العجيب يمد لكم الشكل الشباب في الوسط هذاك تكون حفره، ومن بعد نتوما تزينوها كما تحبوا. انا درت السلطة ودرت الطوماطيش، درت المايس، الزيتون والبيض وشوية ال thon. donc هذيك هي la vinaigrette اللي نوجدها معاكم من بعد، خاثره وبنينه وما شاء الله. donc زدت لها واحد المكون، بدلها واحد البنه اقسم بالله ما شاء الله. donc تبعوا la vidéo حتى الاخير هكذا تستفادوا وتدوا حاجة مليحة من عند كولا cuisine. ثورة ذاكي غادو غايا حرمه la farce ني غاس خدمة البوراك ذاكي حوايج على blanc de poulet، نسحق بياض دجاج، بصله، يفصي اكو داني نروح على مقيه اثن نقيو الكلية ميك ال poulet ني غاس ناليا قاقار bien sûr سرا في فيركان اكو الكمون اكو الحشاوش وتجا غادي يبو ذي الغارضيس. après ذي ال côté وايض تسوجدا la sauce béchamel ومرة ثغنجيت بودي ملعقة تاع مارغرين، زوج مغارف تاع فرينة ونخلطهم مليح. كي يتماسك المارغرين مع سميس الفرينة، ومن بعد نزيدو له الحليب حتى تخثر هذيك la sauce، ومن بعد نزيدها la farce تاعنا وتجي شابة وبنينة. وما تنساوش الملح bien sûr. ميث با la farce نو غتتجمع غتسميض غتسميض la farce ني، خاطر ما الا كانت تحمى la farce ني donc هذه لا خصو لي فوني البوراك ونتفغن وتقرميش نالا ونتفغن صغي ديما يغاغاش كنت يغوان لان وكذا مي تتفعنا كني عند السن الزيت هي قد la farce نون ايوا كني اتسمى ذاك غاتاني اللي او تطبيق نتا spécial la spécialité نس البوراك دايا انت تيدي سوجدان كلش. donc ثلاث la façon امشي تطبيق البوراك ان شاء الله اكون تعجب. هنايا نخليكم مع بنتي هي اللي قاعدة تطبق في البوراك spécialité تاعها، تحب توجد البوراك de A jusqu'à Z. donc تبعوا la vidéo حتى الاخير ان شاء الله يا ربي تعجبكم طريقه تطبيق البوراك مع بنتي. مي كفيغ سي البوراك-ني مي كفا سي البوراك-ني غادو غا la vinaigrette-ني وندينيغ اش كي تخص يثتي زريغ طاسي كفانا تيحفظ parce que la vinaigrette تاكي امثلة يتنوزون كني دي تحانوت mais des fois كيتعجب الكوينس donc وانتي دميا ونتفكا la base كون وي le goût كل يوم يحمي هذا ستيار كوخام. donc اذا كتفغ الخل même pas دويا غير على الطرينه كتويم دوك فنجايه parce que نحمي غير تقسيح la vinaigrette ومن بعد خيف غير شويه الخل voilà وين حمية نتقسح سي يعني شويه الخل bien sûr امان ري غاس داني يخص un doigt النفس بومان الكاس لا تايا voilà ما كتويم ويجي ذمن donc يخص un doigt النفس استرنو داني تسميرا غار داخل ال bol ني الزيت حواجه الكاس ني لاتاين الزيت اخلطه اكل زيت sans goût donc الكثرة زيت وزمور ومن بعدين يقيمن استكمية زيت sans goût. اسانوغ تا جايت la mayonnaise اسانوغ تا جايت la moutarde اكو الميحوت توثالا ارتس كان يخف تا جايت نظام شطحت parce que la moutarde مكين زرايوك تسالميح ومن بعد تميكسين كلش ويا قاعد نقي من البراميكس نون دوكي تك نسر وتتيفيونا راه وما سفلى donc البراميكس نون اتجمدي القاع حر ما يميكسي كلش très bien ذات la vidéo تويم. في الصلصه تاع اليوم ولا في la vinaigrette تاع اليوم نسحقو شويه خل، انا ما نديرتش بزاف خطا ما نحبهاش قاصحه، donc درت غير شويه خل، بنفس الكاس درت نقص اصبع على النص تاع الماء، وزدت كاس تاع لاتاي مخلط بين زيت الزيتون وزيت المائده، وزدت ملعقه تاع الخردل ولا la moutarde، وملعقه تاع la mayonnaise. donc نخلط كلش مع بعض ونزيد شويه ملح، ونزيدو لها شويه ملح وما نكتروش خاطرش الخردل هذاك ولا la moutarde عندها الملح. وبعد نميكسيوها بالبراميكس. السر في هذه الصلصه باش ما يطلعش الماء فوق la vinaigrette لازم تحكموا البراميكس تاعكم حتى القاع تاع ال bol وما ترفعوهش، خليوه هكذاك حتى تميكسي très bien الصلصه تاعكم وتشوفوها خاثره بزاف. وبعد من بعد تطلعوا البراميكس bien sûr باش تخلط كامل كما راكم تشوفوا. ذاكي ثورا لان وكادي سيتران تيشيرت لان وكادي سيتران المادنوس ذاكي كل يوم سيرا شو سيهوان parce que نخمعتي تيشيرت وتسيبورتي غا parce que حمي غا تيشيرت طاس دي les vinaigrettes. donc ذاكي كل يوم اسيرا شو سيهوان كولا ثراياس الحاجه سيف كان الذنا الله الله. donc كمية كان تويم اش ذا سريع voilà كل ثريا إفريون الفصي إزيكزاون كوني نتحمي فصي دي la دي les salades نا toujours قاس تيزم تفصل c'est pour ça دي روح ديال المخي pourquoi pas تيزم غير كيرو بوفريون الفصي إفكايس يوث الفنا ما شاء الله. وين حمياني فصي دي la salade جربت داكاكيا نزرع بليك اكون تعجب ماشي ذكرى. هنايا الاضافات الاخرى كل واحد يضيف واش يحب، كل واحد كاين اللي يزيد لها الثوم المعدنوس البنه، كل واحد يديرها كما يحب. donc انا تخيلت البصل خاطرش نحبو بزاف البصل مع la salade، donc زدت لها اوراق تاع البصل وانتم ديروها كما تحبوا. شوفوا الصلصه تاعنا كيفاش جات خاثره وجات بنينه ما شاء الله. donc سيوها ان شاء الله تعجبكم وت كيفاش يقولوا وتريسي فيها. donc هذه هي الصلصه تاعنا تاع نهار اليوم. اتاني هي la vinaigrette نا غير وساكيا. donc كولاس كوس مي تحفظ مي كيف قرات ادارنو قرات اتان ثويا même si هجمت زري غير شحال وتفارق راه لكن كان ثقيم تطفوكا كي كيمانيس وامانني وتتين راه اف الزيت ني. donc اتان كمي غاسري غاستي ملايين الى ما سيدوان تفغد فنينات والله سوف ماجني هاك la sauce هادي سخدمة تفغد ما شاء الله. اما كتويم les plats ناغي وساكي presque وجدنا الكل غير المهم تفرق من الوقت نون سي الحاجه يوارن اما ذي الحاجه يسهين. donc ذاك ثاني هي اللي اسبويت كميل البوراكينس نكينيس وجد la macédoine ارني غاد سكسو. donc سكسو ثلاثي تخبيه اثاني هي يوجد كلش. donc اريغ شويه نزيت الزمور ثورا تخلطا سكسو اكود الحشاوش افغد، والله ما زمرا نضحكو فلاس افغد اشكيل. عطاس زريغا سينين رمضان سكتو مي نحوج شويه الحشاوش، نحوج شويه بويني هاني إتزمرت وكذا كي الصح، ماشي ديك السمان باطاس، ماشي ديال المراقي باطاس، وكاع دا سفشي سفشاين le corps بنادم، ماشي la force يستاكن، au contraire الحشاوش كيف la force وكيف الفايدة le corps ينك. donc ونديني اثنين les plats يتوجد وستاكي la macédoine ما شاء الله، البوراكي تسوجد اللي هاد قادي تحفيث ما شاء الله. سكتوني غدا هدار غير فلاس la vinaigrette ني واكثر. donc جربتني وتندم مالا. اطباقي لي نهار يوم جاو يشهيو، جاو بنان. donc ان شاء الله تجربوهم وتردوا لي بالخبر. خليتكم في امان الله، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. ثاني هي بضاعة ثقرا la vidéo، يفتو ثلاث like، يفتو ثلاث les commentaires، يفتو ثلاث les partages، les encouragements نوان تحواجي ثنكولا تجيكم دي لامان، تجيكم دي تلويث على فيديو دي هدونا ان شاء الله ما يبغى ربو.